مطهر ومعقم من بوفالو. بوفالو صابون سائل معقم ومنظف لليدين والجسم. مطهر ومعقم من بوفالو. بعد الطبخ والأكل هناك مشاهد مزعجة. وداعا للإزعاج. جديد من بوفالو مزيل الدهون. يبدو هذا مستحيلا، ولكن انظروا ماذا سأفعل. لا مستحيل بعد الآن. جديد من بوفالو مزيل الدهون. الصحون تعاني من الدهون، شاهدوا الحل الآن. لا معاناة من الدهون. جديد من بوفالو مزيل الدهون. يا بي أنا رايح على السوق اشتري بريمو. شو هاد بريمو؟ مو حاجتنا مصاريف؟ أبي بريمو ضروري لتنظيف وتلميع صبابيطنا. شو هالشي؟ جديد بوفالو بريمو كريم. والله ما عم بفهم كيف جاري بيمسح له 100 صباط بالنهار. إذا قلت لك شو القصة تمسح لي صباطي ببلاش؟ قولوا خلصنا. ما بدها ذكاء، استعمل منظف وملمع بريمو. جديد بوفالو بريمو كريم. زعلتي حبيبتي، والله ما اطلعت عليها، اطلعت على سكربينتها اللي عم تلمع لمع. هذا يلي ناقص تحبها لأنها بتستعمل بريمو. جديد بوفالو.